اعتقد ذلك انا تقريبا. طيب سمعنا يا ابو سعد. ابي اسمعك بيتين اللي عندي. طيب والله. وفيها انا جايب لي قصيدتين بشيلها. لكن بعد ما يخلص اقول طوى حالي الضيق وتسلط علي الهم. انا اشهد. طوى حالي الضيق وتسلط علي الهم وسقتني ظروف الوقت دمعه وتنهيده وانا اللي يعزومي كان هالقايد الملهم يحل الصعايب ما اشتكى كل تعقيده. سلامتك جار يا ابو سام. الله يسلمك ابو مشعل. لبي. بالنسبه لك انت كشاعر ايه